تسجيل دخول شيخ الوادي. تعال وانا اخو المنيوك مسميني بروحك شبح الدرعاوي. والله لشق عاني ساك ولك يا اخو بلوعة اليار فرخ الحدث. اصعد قدامي قدام الزبي، والله لخلع الزبي في نساك. اختك يا شبح الدرعاوي تخلي انت كليش دمار، واني راح انيج اختك بزب الصغار مدري انا والكبار. هي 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 راح انيج اختك بالعصار مدري اني ايش كس اختك انا وضلع كرارة اني وعمانيج اختك تخلي انت سقار مدري اني ايش طيز اختك بزب الجبار. هي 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 شبح الدرعاوي ابن المنيوكة اصعد قدامي ناج كس اختك اني راح انيج كس اختك يا شبح الضرطاوي بالصبار مدري ارش على اهلك يا شبح الدرعاوي الدولار. اخو القحبة ابن القحبة راح انيج اختك انا وضلعي مراد علم دار مدري اني كس اختك بزب الكفار مدري ادفع بطيز اختك زب السوار. يلا بس ما كلش حلوة قوية معرف اني شيخ الواد النسخة الاصلية اعدام كسخت شبح الدرعاوي. هلا ابن المنيوكة هنا شيخ الوادي، تعال اهين كرامتك اهلك اهين اهلك يا شبح الدرعاوي. بداني شيختك بزب الحار مدري اني اختك انا والمندار راح اني شختك اني شختك وطيز اختك بالاشجار. يلا وراح اني شختك بالاخطار مدري اني شختك انا والاشرار. اخو المنيوك اخو بلية اليار راح ادفع بطيز اختك الحبار مدري كس اختك من ضربات ياري صار ضرار. مدري اني شختك انا والجار.